مساء الخير. معكم بالسي بي ام مذيعتكم ليلى، مذيعتكم المحبوبه، 23 سنه، عازبه، بتقدس حياتها الزوجيه وبانتظار ابن الحلال. كيفك استاذ احمد؟ أنا كويس الحمد لله. أهلا وسهلا. الحقيقة الجمهور اللبناني حابب يسمع منك كل شيء باستفاضة مشان نقرب من بعض أكثر. أيوة حضرتك، الجمهور هو اللي عايز يقرب يعني، مش طبعا لأن الجمهور كثير كثير بحبك، وهو من زمان يعني مستقطع أصدقائي يعني في مجال كثير كثير عنده، وهيك كان واضح إنه بس بده يلتقي فيك. الجمهور ها؟ طبعا اللي عنده 23 سنة بالضبط، وبيقدس الحياة الزوجية. وأعزب طبعا. عامل خصاية قاعد قدامي. يا ريت تحكي لنا عن نفسك باستفاضة شوي. استفاضة شوية. أنت حضرتك محضرة لي عريضة أسئلة بس هحكي لك. لا بس هدول مختصرين. دول مختصرين؟ اه. طيب يا ستي، أنا اسمي أحمد محمد صلاح الدين محمد أحمد عبد العزيز أحمد يوسف صلاح الدين السقا، ده الاسم بالتفصيل. الله أكبر. خلاص؟ الله أكبر. أنا حضرتك ممثل. خريج المعهد العالي للفنون المسرحية، قسم تمثيل وإخراج. حلو كده؟ حلو كده. بحب الخيل مثلا، بحب، دي الهوايات الشخصيه بقى، بحب الخيل، بحب الكوره، بحب الرمايه، ساعات الغنى، واحيانا بحب مثلا انزل اجري على البحر، بالاضافه ان انا بعشق الجمهور اللبناني اللي انا قاعد معاه النهارده وبقدرهم وبيقدروني. والجمهور اللبناني بيموت فيك. الجمهور اللبناني بيموت فيك؟ طب انا مش برضه العريضه دي تعباني. الجمهور اللبناني اللي بيموت فيا حضرتك. طبعا. بس ممكن سؤال يعني على الهامش، متزوج حضرتك؟ نعم. متزوج؟ متزوج بس يعني بعد هاللقاء ما حسيت حضرتك انه يعني تسرعت شوي؟ اطلاقا، انا خدت قراري في الوقت المناسب الحمد لله. لا يا استاذ احمد، ما بعتقد يعني معقول من كل هالجمهور اللبناني ما عجبك حدا يعني 23 سنه عمره واعزب وبيقدس حياته الزوجيه؟ يا ستي كلهم زي القمر وزي الفل، بس حضرتك انا مش ناوي اتجوز تاني، انا الحمد لله سعيد كده يعني. يا اخي مو مشكله، بنحاول نغير مع الوقت، نتغير يعني مع الوقت. يا ستي انا ما بتغيرش، انا مش عايز اتغير يا ست. طيب شو رايك بس يعني مشان هيك كلمه استاذ هيك عم بتعصلج معي، ما حاببتها. كلمه استاذ عم بتعصلج معك؟ ما حبيتي قد؟ والله معلش هيك بس اخذ راحتي شوي يعني معك واقول لك احمد. لا. طيب حماده. لا. حمد شو؟ حمد شو؟ انا بقول لحضرتك ايه، انا من فضلك انا جايه يعني ما ينفعش كده، حضرتك داخله فيها شمال، ما ينفعش كده. عفوا معنا تليفون؟ تليفون؟ نعم. الو. مساء الخير. اهلين. اهلا وسهلا. معك ميسون زياده من بيروت. يا انا سعيد بتليفونك جدا جدا جدا، جه في وقته. اهلا وسهلا فيك استاذ احمد. يا حبيبتي. اهلا وسهلا فيك. يا اهلا بيك يا قمر، ايه الصوت ده؟ ايه الجمال ده؟ ايه هيدا من ذوقك، انت بتاخد العقل. استاذ احمد ما بعرف شو بدي اقول لك، انا كثير كثير بحبك. قولي كيف ما التمثيل تبعك. يا الله انت عن جد استاذ احمد نجم المفضل. يا الله استاذ احمد ابتساماتك. انا هون. نظراتك. لحظنتي استنى انت. يا الله انا هون كرمال عيونك، كرمال عيون الجمهور اللبناني، حياة الله تقبريني. ايه دخيل عيونك وعيونها، يعني عيب يا اختي هذا الحكي على الهوا، حكي بلا طعم، عيب ما بيصير. لا ما عيب عليكي، انت ما تتركيني اقول اللي بدي اياه. تعال الخط. احكي كيف ما بدك، انا بقول لك اهو. استاذ احمد، بعدين انت انا عايزك تبقي هاديه كده، ما يبقاش اللي جوه يطلع في ثانيه كده، لازم برضه تبقي تقيله شويه. يعني ما انا شايفه كيف عم تحكي، ولا كانه حدا جنبك قاعد عمره 23 سنه، ما طبيعي يا استاذ احمد. خلاص طب اعمل ايه حضرتك عشان اريحك دلوقتي؟ ما هو انت برضه الاسلوب اللي هو يقرب، انا مش عايز اقرب ولا كلمه قرب ولا حركه قرب دي. طب ليش شايفني سئيله هالقد؟ انت مش سئيله، انت زي القمر، انت زي القمر. عن جد؟ ايه؟ طيب سؤال اخير بس استاذ احمد، يعني ايه؟ بالنسبة لفيلمك أفريكانو، وأنت عم بتنط من الشلال بتطير العقل. يا شفتي الفكرة المشهد؟ بتطير العقل بجد حتى. بس سؤالي أنت عم بتنط معلق بالهواء، شو كنت عم تفكر؟ كنت بفكر يا ترى المية اللي هنزل فيها ساقعة ولا سخنة ولا إيه حكايتها بالظبط، لسه كنتش مدرك بالظبط. طيب يعني إذا قربت شوي منك ما بتحس إنك عم تفكر بشيء تاني؟ خالص والله، ما في أي حاجة في دماغي غير إن أنا يعني دلوقتي حالا عايز أرجع مصر. إيه رأيك بقى؟ شو الأكلة اللي بتحبها؟ إيه؟ الأكلة. ملوخية. بعرف ساوية. طعمية مصري. ممكن اتعب وساوية. مسقعة. كله بعرفه، مشان حضرتك ممكن اعمل اي شيء. انت مصرة بقى، ده انت رامية جتتك. لا يا استاذ احمد، انا كثير لانه معجبة فيك وبحبك. ايه الاسئلة دي كلها؟ انا محيراني.
إيه لا لك. الو معنا تليفون. الو مرحبا. اهلين. انا نسرين، معلش احكي مع احمد. انا تحت امرك حبيبتي مانو موجود، هلا بعد نص ساعه بنبدا البرنامج. وينه مانو موجود ازاي؟ انا موجود انت مرات ابويا وانا ما في ايه. عفوا هدي حبيبي هدي شوي. هدي حبيبي ايه وانت استاذ المخرج. يا استاذ المخرج حضرتك ده مش اسلوب بقى. لو سمحت حضرتك ممكن تختصر المكالمات على الرجال بس لو سمحت. تختصر المكالمات زي ما كتبت كتابها عليا، تختصر المكالمات عليا. اديني فرصه مشان قدرك يا استاذ احمد. مشان قدرك، لانه كله بيتمنتج هذا على الفضائيات. كله بيتمنتج ازاي؟ انا بتكلم مع المعجبين والناس اللي بتكلمني بحترمهم وبيحترموني، يتمنتج ليه حضرتك؟ الو مساء الخير، ممكن اكلم الاستاذ احمد؟